صباح الخير. صباح النور. يلا عدي برد الشاي. أيوة برافو عليك. يا عمري الهوا بارد برا، لفي هاللفحة منيحة على رقبتك. ماشي ماما، يلا بخاطركم، صحتين مع وهنا. السلامة. عاكف بيك وسوزان خانم؟ أنا لقطت عاكف بيك وسوزان خانم مع بعض بالتخت. لك شو هاد اللي عم تقولي؟ ايه اطلعي، أنا بوصلك على بيتك. بتعرفي إنه سوزان زوجة شريكي، ما لازم كنان ولا حتى زوجتي يعرفوا أي شيء عن هالموضوع، اتفقنا؟ سلينج رجع لكم بشكل جديد وبمحتوى أجدد. دلوقتي تقدر تستمتع أكتر بكل ما يعرض على تلفزيونك العربي مع سلينج Arabic TV. كل اللي عليك تضغط على Guide من حسابك الخاص وبعدها على سلينج Central Arabic Channel، وبكده تقدر تتابع المحتوى المفضل ليك وكل الخدمات اللي بيقدمها لك، زي ال upcoming releases اللي بتعرض لك promos العروض الجديدة على قنواتنا، ال exciting previews واللي من خلاله بنرشح لك أقوى 5 عروض بتتعرض على قنواتنا، ال Arabic reviews واللي هتعرف رأي بعض المشاهدين فيما يعرض على قنواتنا، سلينج Arabs on Stage واللي بتتعرف من خلاله على معلومات أكتر لنجمك المفضل، وال cool سلينج features هتساعدك تتعرف على مميزات تطبيق سلينج، بالإضافة ل how to videos هتعرفك على طريقة استخدام تطبيق سلينج. بجانب ال Arabic recipes بنعرض لك طرق عمل أشهى وأشهر الأكلات في الوطن العربي. سلينج Arabic TV، تلفزيونك العربي.